السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم أخبار جديد مع سود زملكاوي. فضلا وليس أمرا تفعيل زر الجرس والاشتراك في القناة. وهنبدأ أخبارنا. بداية طبعا اليوم هيلتقي نادي الزمالك بنادي سموحة في الأسبوع الثاني للدور المصري، وهنا بنستعرض بعض المعلومات عن تاريخ مواجهات الفريقين اتقابلوا في 28 مباراة، حقق الزمالك 17 انتصار فيما حقق سموحة 5 انتصارات، وانتهت 6 مباريات بينهم بالتعادل. هداف المواجهات التاريخية بين الفريقين طبعا زيزو 5 أهداف، والغائب عن المباراة اليوم بسبب الإصابة. أكتر لاعبي سموحة سجل أهداف في الزمالك هو حسام حسن ب4 أهداف. آخر مواجهة جمعت الفريقين كان في شهر مايو الماضي، وانتهت بانتصار سموحة بهدف مقابل لا شيء. سموحة افتتح الموسم السنة دي بتسجيل 3 أهداف في انتصاره على حرس الحدود بنتيجة 3-1، وهو ما قام به الزمالك أيضا الذي افتتح الموسم بانتصار على البنك الأهلي بنتيجة 3-2. أهم لاعبي سموحة هذا الموسم هو عندك محمود صابر وعبد الكريم الوادي وحسام حسن، وهم في قمة الجاهزية بعد تسجيلهم ل3 أهداف للفريق في المباراة الماضية، في حين يغيب عن نادي الزمالك طبعا النجم الأوحد والأول زيزو، وكذلك شكوك حول جاهزية نبيل عماد دونجا ومصطفى شلبي لغاية الآن. ربنا يسهل ان شاء الله. في اخبار بتقول ان هم هيلحقوا المباراه، ربنا يسهل ان شاء الله ونشوفهم في التشكيل. المباراه هتقام الساعه 5 مساء اليوم على ملعب برج العرب بمدينه الاسكندريه. مباراه صعبه، نتمنى فوز نادي الزمالك العظيم على سموحه. اخيرا خلاص سامسون خارج حسابات نادي الزمالك. الثنائي حسين السيد وعمرو ادهم عضو مجلس اداره الزمالك نجح في التوصل لاتفاق مع سامسون اكينولا بشان فسخ تعاقده بالتراضي والتوصل لاتفاق بشان مستحقاته لدي النادي. مجلس الزمالك وجه الشكر لسامسون اكينولا على الفتره التي قضاها مع نادي الزمالك. بالتوفيق لسامسون اكينولا. لكن في حاجات طبعا للأمانة لازم نقولها، إن اللاعب تنازل عن ما يقرب من 700 ألف دولار من فلوسه، واتبقى مبلغ. المبلغ ده هيتقسط شهريا على مدار كل شهر. طبعا أرقام بتختلف من هنا لهنا، بس هو الأكيد إن هو هيقسط المبلغ شهريا، المبلغ المتبقي، وإن هو تنازل عن أكثر من نصف فلوسه. ألف شكر لسامسون أكينولا طبعا خلال الفترة اللي فاتت. وبعدين في زملكاويه يا جماعة يقولوا ماشى ومش عارف إيه وكلام من ده وغرف ده، يعني ما يحبوش الكلام ده يا جماعة. الراجل كتر خيره، وبعدين هو مش مظلوم من الأول إن هو جه نادي الزمالك، هو تم التعاقد معاه ومش هو اللي جه لوحده. بالتوفيق سامسون أكينولا. الحكم محمد عادل لبرنامج ملعب اون سبورت: قدمت بلاغ في ناس كتير، ومشكلتي الأساسية مع عضو لجنة الحكام، ومصر كلها عارفة مين اللي طلع وسرب التسريبات، وهو عضو في لجنة الحكام، وخدت وعد من اتحاد الكورة بحل لجنة الحكام، واللجنة لو ما اتحلتش اتحاد الكورة هيتدخل معايا طرف في القصة. بالتوفيق محمد عادل. وقد كان ونفذ اتحاد الكرة المصري طلبات محمد عادل الحكم. قرر مجلس إدارة الاتحاد المصري لكرة القدم في اجتماع طارئ الذي انعقد يوم الخميس إقالة لجنة الحكام بكامل تشكيلها وتعيين لجنة جديدة برئاسة ياسر عبد الرؤوف، وتضم توفيق السيد وتامر ديري وعزب حجاج. وأكد مجلس إدارة الاتحاد أنه فور الانتهاء من التحقيقات التي تجريها النيابة العامة سيقوم بالإعلان عن كافة التفاصيل المتعلقة بأحداث مباراة الزمالك والبنك الأهلي في الدوري المصري، وسيكون ذلك وفقا للخطاب الوارد من النيابة العامة اليوم إلى الاتحاد المصري لكرة القدم. تعليقي على ياسر عبد الرؤوف طبعا كلكم عارفينه كحالات تحكيمية كويس. ممكن زمان كان ليه حالات جدلية مع الزمالك، بس حاليا هو مع يعني في الحالات كلها هو بياخد ماشي بالقانون او ماشي بسيستم معين. لكن توفيق السيد له رأي في الغالب ما بيكونش في الغالب او على طول ما بيكونش في صالح الزمالك، فربنا يستر.
وإذا عرف السبب بطل العجب. إيقاف إسلام صادق ومنعه من الظهور التلفزيوني. السبب هو الإعلامي الوحيد اللي بيكشف مشاكل وبلاوي الأهلي والجانه، وأهمها لما قال محدش يقدر يمشي كهرباء من الأهلي وعنده معلومات والمسؤولين عارفين سر المعلومات ديت، لكن الإعلام اللي ضد الزمالك دايما بيبقى كحكة بسكر. أما الإعلام اللي ضد الأهلي فبيتم تكميم الأفواه وبيتم الجلد، وبيتم زي خالد الغندور لما جات فترة من الفترات ومنعوه من ان هو يشتغل خالص او يظهر اعلاميا، لغاية ما جه اشتغل فترة في نادي الزمالك وكان بيظهر على اليوتيوب وبدأ ان هو يبقى له صوت تاني. اي صوت لنادي الزمالك بيتم محاولة محاربته، زي احمد سالم ما بيتم محاولة محاربته حاليا. نتمنى ان يقف إعلامنا أمام هذا الفيضان أو هذه العواصف، وإن هو يقدر إن هو يصمد، وإحنا بنحاول والله نعمل كده على صفحاتنا وعلى قنواتنا. تعالى بقى اقول لك ازاي الاهلي بيكسب الدوري، وانا اوعدك ان شاء الله على صفحة صوت زملكاوي ان انا في اخر الموسم اعمل لك فيديو اوريك الاهلي ازاي كسب الدوري. مباريات بتتلعب بنفس الطريقة كده، في حاجة اسمها انك يعني عودة للمباراة. الماتش اللي فات دوت اول اسبوع للنادي الاهلي كان بيلعب سيراميكا، المفروض في حاجة اسمها عودة للمباراة. يعني ايه عودة للمباراة؟ يعني الفرقة التانية ممكن ان هي تعود مع بداية ان انت تجيب عدة اهداف فتبتدي تعود، زي مباراة سيراميكا اللي فاتت كان ممكن ان هو يعود للمباراة، لكن الحكم ما بيديش فرصة للفرقة اللي قدام الاهلي ان هي تعود للمباراة تاني. كان في لمسة يد للسيراميكا مفيش، كان في فاول مفيش، كان في واحد ممكن يتطرد مفيش. المباراة عدت ماشية في اتجاه واحد، الحكم ما بيحسبش حاجة. تعال اوريك بقى ازاي الاهلي بيركب المباراة وبعديها بيركب الدوري. أقيمت بالأمس مباراة نادي زد والأهلي، وأحرز النادي الأهلي هدف في بداية المباراة، لكن نادي زد ما يأس وحاول نادي زد تعديل الهدف وإن هو يحط هدف للتعادل، لكن المتبع في عدة مباريات من النادي الأهلي هو قتل الهجمة. إزاي بيقتل الهجمة؟ النادي الاهلي يا جماعه بينزل في نص الملعب يقتل الهجمه من اولها، وكان متبني الموضوع ده، او هو اكتر واحد ظاهر في الحته دي هو مروان عطيه. مروان عطيه بينزل نص الملعب بيقتل الهجمه بان هو بيعمل فاول مع اللي بيمسك الكوره او اللي هو بيبني لهم الهجمه. تمام. ويمكن الحكم تغاضى عن الجزئيه دي، وتغاضى ان هو يحسب انذارات مبكره لمروان عطيه وان هو يطرد، رغم ان هو في كذا كوره كان يستحق فيها الطرد في عده لعبات، زي ما دهس رجل اللاعب حمدي علاء، ولكن الحكم تغاضى وأكنه ان هو مش شايف خالص، واقصى قراراته كان احتساب مخالفه لغايه ما جه الفضيحه بتاعت ضربه الجزاء. طبعا اللاعب رشيد نزل احتياطي، كان احتياطي ونزل في الشوط الثاني، استلم الكره في الدقيقه 88 جوه منطقه الجزاء. اللاعب كوكا تداخل عليه برجله بالستارز بتاعه على رجل اللاعب رشيد. طبعا الحكم محمود البنا في الفار قال له ما فيهاش حاجه، وقال لمحمود ناجي حكم الساحه كمل لعب. طيب تعالى انت شوف بقى الحكام رايهم ايه. احمد شناوي، ناصر عباس، جهاد جريشه، ياسر عبد الرؤوف، كل دول قالوا يا جماعه ضربات جزاء، وغيرهم قال ان هي ضربه جزاء. الوحيد اللي قال ان هي مش ضربه جزاء هو الحكم محمود البنا ومحمود ناجي، هم الوحيد اللي قالوا ان هي مش ضربه جزاء. يعني ضربه جزاء بصمه وختم. مدرب نادي زد كل اللي هو طلبه من الحكم قال له، كان بيتكلم عبر قناة تايم اون سبورت، قال لك لينا ضربة جزاء واضحة ومتأكدين منها، وكان نفسي بس الحكم يروح يبص عليها يشوفها، يروح يبص على الفار. كل اللي عمله الحكم عمل ايه؟ قام جاي طارد مجدي عبد العاطي مدرب فريق زد. طبعا مجدي عبد العاطي بيقول يا جماعه المجهود اللي احنا بنبذله، هو بيتكلم طبعا باحترام وادب، بيقول يا جماعه احنا بنبذل مجهود جبار واللي بيحصل ده حرام، اما ابذل مجهود مع فرقه والعب مباراه قويه وبص الاقي الحكم في ماتش المفروض يطلع امبارح يا 0-0 يا تعادل، المفروض الماتش يطلع يا 0-0 حتى الجون اللي دخل والله جون غريب،
جون غريب من علي لطفي، يعني الجول اللي دخل 2 مدافعين واقفين قدام المهاجم اللي هو طاهر، وبص تلاقي ان هو شاطها في الزاويه الضيقه وعلي لطفي واقف بيتفرج عليها وبتخش في الزاويه الضيقه. فجون غريب. المفروض الماتش ده يعني مثلا على الاقل ما يطلع، يعني على الاقل يطلع تعادل على الاقل. عرفتوا بقى الدوري بيتسرق ازاي؟ انا ان شاء الله هعمل فيديو كده مباراة هجيبها لك في نهاية الموسم واقول لك ازاي الاهلي كسب المباراة. النهاردة نادي الزمالك مع نادي سموحة، هتتفرج برضو المباراة هتعدي ازاي ما نعرفش، هتتفرج على مشاكل تحكيمية. هو ليه يا جماعة ليه التحكيم دايما بيجي لصالح الاهلي؟ ليه ما بيكونش ضد الاهلي؟ ليه الاهلي مثلا ما بيتحسبش عليه ضربات جزاء؟ ليه الاهلي ما بيتحسبش عليه طرد في المباريات الصعبه اللي زي دي اللي لازم يحصد فيها نقاط؟ طبعا الاهلي اليومين دول مموت نفسه عشان يحصد، هيلعب 7 مباريات خلال الشهرين جايين دول، عايز يحصد اول 21 نقطه عشان يستريح. فالاهلي دلوقتي استحاله الاهلي يتحسب عليه ضربه جزاء او يتحسب عليه طرد يغير من نتيجه المباراه. ممكن لو النتيجه 5 او النتيجه 4 ممكن يتحسب عليه ضربه جزاء وممكن كمان يتحسب عليه طرد، انما استحاله الحكم والاهلي مغلوب او متعادل او مغلوب دي ما بتحصلش. لو طول ما الاهلي متعادل او الاهلي كسب بفرق واحد استحاله هيحسب عليه ضربه جزاء او طرد، استحاله مهما حصل. مش عارفين الموضوع هيوصل لفين، ومش عارفين الصراحه هتفضل ماشيه كده ازاي. رسالتي لإدارة نادي الزمالك: مصر كلها كانت بتتحدث عن مباراة الزمالك والبنك الأهلي، ولجنة حكام تتطاحن حتى انتهى الأمر بإقالتها، وحكم المباراة نفسه توجه للنيابة لتبرئة ناصيته، وإعلام أحمر بيتهم الحكام بعدم الحيادية والاحتواء لصالح نادي واحد الزمالك، بالرغم أن نادي الزمالك له أخطاء في المباراة. ومن يلصق بك الاحتواء هو صاحب 70% من إجمالي بطولات مصر لكرة القدم، 2 أو 3 محسوبين على الإعلام الأبيض، منهم المتحدث الرسمي وصفحات الزمالك الحرة وقنوات اليوتيوب الزملكاوية. تولت الدفاع عن النادي والفريق. النادي الأهلي أصدر بيان بداية الموسم وأصدر 6 طلبات استطاع بيهم إرهاب الحكام. أين أنتم؟ نجدكم في الفوز للفريق على كل القنوات، ونحاول جاهدين الملاحقة على التصريحات التي تصدر من هنا وهناك أثناء الأزمات. صمت مطبق. ليس عيب الفرحة وليس عيب الصمت، ولكن الصمت المطبق والفرحة العارمة ليست مطلوبة. أرجو أن تستفيقوا. الكعكة يتم تقسيمها وأنتم خارج التقسيمة كالعادة. اعتدنا أن أخذ الحق حرفة ولن ينصفك أحد، فقط نتائجك لاعبيك إعلامك. استبعاد الجزيري من القائمة، ودي مفاجأة كبيرة جدا ان هو استبعده في مباراة سموحة، وده نتيجة ان حتى الجزيري تم استبعاده برضو من منتخب تونس، بس خلال الفترة الأخيرة ناصر حسام أشرف وناصر منسي كانوا أفضل كتير من الجزيري. بالنسبة لجماعة طارق حامد، زي ما انا قلت قبل كده في فيديو سابق ان طارق حامد سنه كبير، ويمكن مستر جوميز لما اتعرض عليه طارق حامد هو رفض طارق حامد لانه هو سنه كبير وهو مش عايز يعلى بسن الفريق. ده الكلام اللي احنا قلناه قبل كده. طبعا الاخ وسام ابو علي في النادي الاهلي جاله عرضين، عرض من المانيا وعرض من انجلترا، والاهلي رفض العرض. طبعا الاعلام هيتكلم على حاجه زي كده، والاعلام طلع اتكلم قال لك ان هو جاله عرض والاهلي رفض، فقط لا غير. حد هيتكلم، حد هيقول لك زي ما كل الصفحات فارده صفحات بحالها على جوميز ان هو جاله عقود سعوديه وعقود اماراتيه وعقود من كل حته. مفيش طبعا الكلام ده، ومحدش هيطلع يقول حاجة زي كده. بهذا الخبر تنتهي أخبارنا، وشكرا لحسن متابعتكم، وعلى وعد باللقاء.